السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى نلقاكم في احسن حال ان شاء الله. هذا النهار بغيت نصاوب معكم الببوش ونوري لكم الطريقه اللي كنديرها هنايا. كل واحد وطريقته. كيكون انا كيكون هكا صايم، كنفتحوا عليه كندير عليه شويه ديال الماء، يكون دافئ ماشي سخون بزاف باش ما نقتلوه، كيكون غير دافئ، ونرش عليه هكا باش يخرج لينا ونعرفوا بلي يعني ما ماتش، يكون حي. كنشوفوا اللي بقى يخرج وغادي نهز اللي كيخرج كنديرو في شي حاجه، غادي نخليه شويه هكا باش يخرج ليا. من بعد ما درت عليه داك الماء الدافئ ها هي خرجات. دابا غادي ندير الماء يغلى، عاد نديرها فيها. شوفوا معايا الطريقه. بعد ما درت هنا الماء كيغلي ندير فيه شويه ديال الملحه، غير شويه لان غادي ندير في الشرموله ديالو، نخليه يغلي مزيان. من بعد ما غلى ليا الماء نهزو نديرو في الماء، ولكن في التكبير نكبروا عليه. بسم الله، الله اكبر. بسم الله، الله اكبر. بسم الله، ثلاثة مرات نقول الله اكبر 3 مرات. صافي غادي نخليه يطيب هنا في هذا الماء حتى يدير هذاك الكشكوشه، وغادي نحيدوه من الماء ونصفيوه. دابا غادي ندير هنايا الشرموله ديالو، تبعوا معايا. الشرموله ندير شويه ديال الزيت، عندي هنا بصله مشلطه، بصله صغيره مشلطه. نخليها حتى تطيح ليا البصله، عاد ندير عليها مطيشه. وجدت هنا جوج مطيشات شويه ديال القزبر ومعدنوس وفلفله حاره. التوابل عندي هنا شويه ديال السكينجبير وشويه ديال الابزار والخرقوم والزعفران شعره، شويه ديال الملحه غير شويه لان درت الهيل في الماء وصافي. غادي نصفيه من الماء، غادي نطفي عليه ونصفيه ونرجع معكم. بعد ما طاحت ليا البصله دابا غادي ندير عليه مطيشه وقزبر ومعدنوس. وعندي هنا الببوش ديالي بدا كيدير هذيك الرغوه. نخليه هنا شي 10 دقائق اللي غادي يبقى كيغلي مزيان، ندير هذيك الرغوه وغادي نصفيه من هذاك الماء. هذاك الماء غادي نرميوه، ما غاديش يعني ما كناكلوش حنايا، ما كنشربوش، كنرميوه. كنديروه هنايا، ندير هنا الشرموله ديالي والتوابل، ندير عليها الماء. وملي غادي نصفي هذا الببوش من الماء غادي نديروه هنايا، كيجي زوين بزاف. نتمنى يعجبكم الطريقه ديالي. هذه الطريقه اللي كنديرو هنايا في بويافار. انا اصلا دابا راني في بويافار كنديرو هنايا. ها هو كيغلي دابا، كيدير هذيك الرغوه، ديك الكشكوشه كيديرها غيطلع. نخليه شويه واحد شويه هكا وغادي نصفيه.
كيطلق كاع هذاك الوسخ اللي فيه كيطلقوا في الماء. عاد كنديروه ليه في الشرموله ديالو، كيجي زوين مع الحار. كنتمنى عجبكم الطريقه ديالي. دابا غادي ندير التوابل. ندير عليه الماء، نعمر الماء وندير هنايا صافي، وغادي نخليه يطيب. دابا غادي نحيدو من الماء، غادي نصفيه، بلا ما غاديش نصور، غير غادي نديرو صافي. غادي نصفيه من الماء، غادي نطفي عليه ونصفيه ونرجع معكم. صافي ملي بدا كيغلي دابا غادي ندير عليه صافي. دابا غادي نخليه هكا غيغلي مزيان، وغادي نطفي عليه، ما كياخذش بزاف ديال الوقت، شي 10 دقائق وغادي نطفي عليه وغادي يكون موجود. ما ننساش الفلفله ديالي، هادي اللي تعطيه مذاق زوين بزاف. صافي دابا غادي نغطي عليه ونخليه. بهاد الطريقه النهائيه كيفاش كيجي الببوش. واللي بغى يدير بزاف ديال المرقه يدير. انا مكعجبنيش هكا، مكعجبنيش بزاف ديال المرقه، هو كيجي زوين بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال هذا النهار، وما تنساوش الفلفل الحار كيجي معاه زوين بزاف. واللي بغى يدير الهريسه يديرها، كتجي عاوتاني زوينه. وانا ما نقدرش نديرها على حساب الدراري الصغار بغاو ياكلوا، ما نقدرش ندير الهريسه. يلا نخليكم حتى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.